وفجأة بدأت تشرب الشوربة. أجمل مخلوقة في الدنيا بتشرب شوربة يا ضياء. كل الناس بيشربوا الشوربة كده عادي يعني. ودي بتشرب الشوربة كده. هو مش قوي، انما ايه، ما بتطلعش صوت ابدا وهي بتشرب الشوربه، مع العلم الشوربه نار بتلهلب، ودي ما تطلعش صوت ابدا يا جدع. اخوك بقى عامل فضايح الدنيا. صوتي جايب ميدان التحرير، عامل اذاعه شوربه. انا اتكسفت بقى، قلت احترم نفسك انت كمان، وما فيش داعي بقى تطلع صوت زيه. رحت ماسك المعلقه بقى بالراحه، ورحت واخد من الشوربه وبسحب السحب يا ابو عميد. دلدقت على روحي بقى، وبوظت هدومي وغرقت الجاكيته بالقميص بالفانلة بالشراب بكله. عمرك شفت في الدنيا شراب يتغرق شوربه؟ انا كنت مزنوق زنقه يا ابو حميد. ايه حكايه الشوربه اللي طلعوا لنا فيها دي؟ ما كنا بنشربها من السلطانيه واخر حلاوه. هي بقى شافت اخوك مدهول على عينه بقى، كان هيجي لي ربو من الشوربه اللي على صدري ده. في فوطه صغيره كده بيحطوها قدام البني ادم ملهاش اي لازمه، عارفها؟ طويله كده. انا افتكرتها الاول واحد ناسي المنديل بتاعه. راحت واخده الفوطه دي من قدامي وراحت حطها في كوبايه ميه قدامها كده. انا قلت ده هتهزر معايا وتروح بخني بالميه. اروح انا بالبوكس في عينيها بقى عدل. بقى طبعا. ايوه ما هو ده الحب بقى. اتاريها بقى راحت واخده الفوطه دي بقى من الميه وقعدت تنضف لي اللي وقع على الجاكيت كده. شوربه؟ بايديها هي اللي تنضف لي اللي وقع على الجاكيت كده. وانا قاعد اهبل تعبان. انا كنت مزنوق زنقه يا جدع. انا مش هشرب شوربه مع واحده تاني، الواحد بيتهزى يابا.